السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اللي تعجبت فيه هو الخرجات ديال واحد البرلماني، الأصالة والمعاصرة. خرج في واحد الخرجة ديالو مع بالهيسي تيقول بأن اللي كيعرض الحكومة هو جوج الأصناف، هو الناس ديال اليوتيوب والمعارضة الفاشلة. تنجاوب هذا السيد هذا، تنقول له واش الناس المواطنين اللي تيغوتوا في الشوارع ليل نهار من لهيب ديال غلاء الاسعار ديال كل شيء، حتى حاجه ما رخيصه في هذه الحكومه هذه، و بزاف يعني المناطق في المغرب خارجين في الاحتجاج على غلاء الاسعار. وكيجي هذا تيقول لك ان اللي كيشوش على الحكومه هو الناس ديال اليوتيوب والناس ديال المعارضه الفاشله. واش هاد الناس كاملين تيغوتوا في الشوارع ما شفتوهمش؟ صراحه كاينين شي لقطات يعني مضحكه مع هذه الحكومه هذه، تيقولوا شي كلام لا علاقه، يعني تيبرروا الفشل ديالهم بمعنى الكلمه. انا اللي كنلاحظ مع هذه الحكومه هذه هو غياب ديال واحد الحاجه سميتها التواصل ما كاينش عند هذه الحكومه هذه، سواء يعني الناطق الرسمي باسم الحكومه ما كيعرفش يهضر الخرجات ديالو، بعد البرلمانيين ديال الأصالة والمعاصرة ديال التجمع الوطني الأحرار يعني تيقولوا شي كلام لا علاقه، بحال كيستفزوا المغاربه. يعني شي حاجه سميتها التواصل ما عندهمش، يعني اللي يشوفهم تيهضروا بهذه الطريقه هذه غادي يقول ان المغاربه راه خدامين عندهم. الامر راه بالعكس، الحكومه راه خدامه عند المغاربه، والمغاربه اللي وصلوها حتى وصلت للمركز ديال الحكم. كيفاش هاد الحكومه هذه كتقول للمغاربه غنربيكم، وفعلا من واحد الناحيه هذه اللي تشوف مع هذا غلاء الاسعار يعني راه فعلا عزيز اخ نشوفها بالوعد ديالو راه كيربي في المغاربه. ولكن اللي خطير في الامر هو ان هاد الحكومه كتبغي تربي وهي براسها خصها اللي يربيها، ما كتعرفش تواصل، ما كتعرفش تهضر، وزايدها انها بالاستفزازات ديالها من بعض البرلمانيين ديالها